إلا أعراض الناس. هذا في وجهة نظر الشريعة الإسلامية. ماعز في قصة ماعز والغامدية. نعم. لما جاء واعترف بفاحشته ورجمه النبي صلى الله عليه عليه وسلم، الصلاة والسلام، فاثنين من الصحابة ماشيين ولا يعرفان أن الرسول يسير خلفهم، فيقول أحدهما بصوت مرتفع: أخزاه الله، لو ستر نفسه لكان خيرا له. بعد خطوات ادعو له. بعد خطوات نعم. وجدوا حمارا، جيفة حمار شالت رجلاه، يعني انتفخ في رجلاه. سبحان الله. قال: كلا من هذه الجيفة. قال الرسول عليه الصلاة والسلام: كيف يا رسول الله؟ قال: ما أكلتما من عرض أخيكما شر عند الله من الأكل من هذه الجيفة. وهو حقيقة